السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل تفاحة أميجورومي لتزيين المطبخ أو السفرة، وأتمنى إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه أول مرة يتابعوني يضغطوا اشتراك، وكلنا ندوس على زرار تفعيل الجرس عشان يوصلنا دايما كل جديد. الأدوات اللي هنستخدمها مع بعض النهاردة، هستخدم معاكم خيط قطن مع إبرة رقم 1.4 ملم، لكن انت تقدري تنفذيها بخيط صوف او خيط قطن، اي خيط متوفر عندك بنفس الاعداد والحجم اللي هنعمله مع بعض النهارده. لكن طبعا كل ما زاد سمك الخيط كل ما زاد حجم القطعه. وهنستخدم ابره التنظيف والمقص والماركر والفايبر، او لو عندك اللي هي القصاقيس اللي بتقصقصيها من الخيوط، بقايا الخيوط اللي هي بتكون طبعا لا تسمح ان احنا نشتغل بيها تاني، او انك لو عندك قطن برضك ينفع ان احنا نحشي بيه. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم، وابتدي اكون دائره سحريه، او بكون الدائره البديله للدائره السحريه اللي هي دائره السلسلتين، ايا كان اللي بتستسهليها تشتغلي بيه. في البدايه هنبتدي نكون دائره سحريه، واللي حابب يشوف الدائره البديله للسحريه الفيديو موجود على القناه، اتمنى انه ينول اعجابكم. وهي فكرتها سهله جدا، حتى كمان انتوا لو عايزين تعرفوها دلوقتي، احنا بنعمل سلسلتين، بنسيب اول سلسله وتاني سلسله بنشتغل فيها عدد الغرز كلها اللي احنا مفروض نشتغله في الدائره السحريه. عشان اكون دائره سحريه باجي عند 2 من اصابع، بسيب مسافه من الخيط وابتدي الف الخيط بالشكل ده، واجي تاني للامام وباجي بالخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس، وارجع تاني الف للخلف. هلف ايدي الناحيه التانية، هنا تكون عندي حلقتين، بكون بدخل بالابره تحت الاولى وبكون فوق التانية اسحبها من تحت الاولى تاني. هلف ايدي وواحده واحده بخرج الخيط من على ايديا، واتاكد ان طرفين الخيط بيمروا داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط اللي هو غير متصل بالشله انا بحافظ عليه، لكن ما بشتغلش بيه، لكن بحافظ عليه ليه؟ لان هو يقفل لنا الدائره السحريه في النهايه. اما طرف الخيط المتصل بالشله برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. مش هقدر اشتغل داخل الدائره السحريه قبل ما اقفلها. طيب ازاي بقفلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط وبخرج منها، بكده بكون عملت سلسله. السلسله دي بتقوم معانا بدورين، الدور الاول ان هي بتكون قفلت الدائره السحريه خلاص طبيعي، والدور التاني ان هي بتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى، او هي ارتفاع الغرزه الاولى لو بشتغل بغرزه الحشو، لان ارتفاع غرزه الحشو بيكون سلسله واحده بس. واحنا كده طبعا هنشتغل بغرزه الحشو، يبقى انا كده ارتفعت الارتفاع الخاص بيه. داخل الدائره السحريه هدخل واشتغل 10 غرزه حشو. ازاي بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بدخل فراغي في المنتصف، اسحب الخيط واخرج. عندي على الابره حلقتين، هلف الخيط واخرج منه كده. 1 2. طيب حاسين ان الدائره السحريه واسعه شويه، بشد الخيط بضيقها زي ما احنا شايفين كده. معانا 2 3 4 5 6 7 8 9 10. بعد ما كملنا ال10 بشد خيط البدايه خالص زي ما احنا شايفين كويس جدا، بقفل مركز او سنتر الدائره. بعد كده هبتدي نجيب الماركر، هرفع على ايدي الخيط اللي طبعا بنشتغل بيه المتصل بالشلة او بالبقرة. اول غرزة اشتغلناها بدخل تحت حرف الفي، وابتدي اعمل في الراوند رقم 2 كله تزايد. يعني انا عندي 10 غرز، فوق كل غرزة هشتغل مرتين، هيبقى العدد عندي في النهاية الاجمالي هيكون 20 غرزة حشو. هشتغل اول غرزة واخلي معايا خيط البداية كمان على الابرة كده. دي اول غرزة بشتغل فوقيها مرتين، 1. وبعد ما بخلص رقم 1 ببتدي اضيف الماركر. تاني في نفس الفراغ هو بدخل واشغل كمان غرزة، الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها غرزتين، 1. وتاني في نفس الفراغ 2. واللي بعدها رقم 3 غرزتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. والراوند كله بعمل فيه انكريز، يعني بعمل فيه تزايد، بشتغل فوق كل غرزة مرتين. هكمل وارجع لكم.
رجعت لكم تاني في نهاية السطر، بقى معانا 20 غرزة. السطر اللي جاي بنعمل تزايد حشو، يعني أول غرزة بشتغل فيها مرتين والغرزة اللي بعدها حشو، بكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند، يعني تزايد حشو تزايد حشو تزايد حشو لغاية نهاية الراوند. في النهاية طبعا بيكون معايا 30 غرزة حشو. هنشيل الماركر من أول غرزة ونبتدي نشتغل في نفس المكان، وبيفضل معايا خيط البداية لغاية ما بخفيه خالص كده. واحد، وارجع الماركر تاني. اتفقنا مع بعض ان احنا بنبتدي بتزايد، يعني بشتغل فوق الغرزة الاولى مرتين، احنا كده اشتغلنا واحدة في نفس الفراغ، تاني كمان مرة، واللي بعدها حشو، يعني بشغل فوقيها مرة واحدة بس. اللي بعدها اتنين، واحد، تاني مرة كمان في نفس الفراغ، اتنين، واللي بعدها هتكون غرزة حشو واحدة، تزايد حشو تزايد حشو لغاية نهاية الراوند. اتنين، كمان مرة في نفس الفراغ، واللي جاية غرزة حشو واحدة. اكرر دوت لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني وخلص الراوند على 30 غرزة حشو. الخمس سطور اللي جايين من 4 لغاية 8 هنفضل ثبات ب30 غرزة حشو بنفس العدد. طيب ده نعمله ازاي؟ ان احنا بنشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو اتقابلنا. هنشيل الماركر من اول غرزة ونشتغل فوقيها غرزة واحدة، وكل الغرز اللي هتقابلنا لمسافة ال8 سطور ثبات اللي احنا قلنا عليهم هنشتغلهم غرزة فوق كل غرزة كده. غرزة، وبرجع الماركر وببتدي اشتغل على كل غرزة تقابلني غرزة واحدة بس، مفيش اي تزايد لمسافة 5 سطور. غرزة فوق كل غرزة، واحد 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 لغاية ما اخلص ال5 سطور وهكملهم وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده اشتغلنا 5 سطور من السطر رقم 4 للسطر رقم 8 بنفس العدد 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي هنبتدي نعمل تزايد، بعمل تزايد و9 حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل للنهاية. اول غرزة بيكون عندي فيها تزايد، واحد، ونرجع الماركر، وكمان مرة في نفس الفراغ. فاحنا عملنا كده في اول غرزة مرتين. بعد كده هعد 9 حشو فوقيهم 9 حشو كده. واحد، اللي بعدها واحد يبقى 2، وبعدها واحد يبقى 3، واللي بعدها 4، واللي بعدها 5، 6، 7، 8، 9. هرجع تاني اعمل تزايد وبعد كده 9 حشو انكريز و9 حشو، يعني بشغل في الغرزة اللي جاية واحد، وكمان مرة في نفس الفراغ 2، بعدين واحد، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9. اللي جاية فيها تزايد واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2. بعد كده ال9 غرز الباقيين بشغلهم حشو، واحد، 2، 3، 4، 5، 6 عفوا 7، 8، 9. أصبح معانا العدد 33 غرزة حشو لأني عملت تزايد 3 مرات. طيب السطر اللي جاي أو راوند اللي جاي بشتغل، هو عندنا هيكون رقم 10، بشتغل تزايد 10 حشو عفوا، بشتغل تزايد و10 حشو، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في نهاية الراوند بيكون عندي 36 غرزة حشو. تزايد يعني بشغل مرتين كده. واحد، تاني في نفس الفراغ هو
بشتغل كمان مرة هو في نفس الفراغ، وبعد كده 10 حشو فوق ال10 فراغات اللي جايين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. الغرزة اللي جاية بيكون فيها تزايد، يعني بشغل فوقيها مرتين كده. 1 تاني في نفس الفراغ هو كمان مرة، بعد كده 10 حشو تزايد 10 حشو. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني. في الراوند اللي جاي ببتدي اعمل تزايد و11 حشو. في نهاية الراوند بيكون معايا 39 غرزة حشو، يعني تزايد 11 تزايد 11 تزايد 11. تزايد بشتغل مرتين في اول غرزة، بشتغل بس اول غرزة وارجع الماركر. تاني في نفس الفراغ مرة كمان، بعد كده 11 غرزة حشو فوق 11 غرزة حشو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. هرجع اعمل تزايد 11 حشو تزايد 11 حشو لغاية ما اوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني، وفي السطر اللي جاي ببتدي اعمل تزايد 12 حشو تزايد 12 حشو تزايد 12 حشو 3 مرات. في النهاية بيكون معايا 42 غرزة حشو. بنشغل فوق اول غرزة مرتين. بسم الله كده. 1 تاني في نفس الفراغ بشغل كمان مرة، بعد كده ابدأ اعد 12 غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. برجع تاني اعمل تزايد، يعني في الغرزة اللي جاية بشتغل مرتين، وبعد كده بكون 12 حشو، بعد كده تزايد حشو واكمل وارجع. رجعت لكم تاني. في نهاية السطر بقى عندي 42 غرزة حشو. طيب السطر اللي جاي والسطور اللي بعدها، يعني من سطر رقم 13 الى 17 5 سطور، هنشتغل 42 غرزة حشو على 42 غرزة حشو، يعني ثبات. مش هعمل تزايد في الفترة المرحلة اللي جاية دي خالص. 5 سطور. السطر 13 و14 و15 و16 و17 ما بنعملش فيهم تزايد، بشتغل غرزة فوق كل غرزة لغاية ما بوصل للسطر. طبعا اللي بعده بنبتدي نعمل تناقص. هنبتدي نعمل غرزة وخلاص بقى، غرزة فوق كل غرزة لمسافة 5 سطور. فوق كل غرزة بتقابلني مفيش تزايد ولا تناقص لغاية ما بخلص ال5 سطور. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وبكده بنكون وصلنا لسطر رقم 17 بدون خلاص تناقص، اللي كان عندنا ثبات 5 سطور من السطر رقم 13 ل 17. المرحلة اللي جاية ببتدي اعمل تناقص. التناقص بتاعنا بيكون في السطر اللي جاي، اول غرزتين بعمل فيهم تناقص، وبعد كده بشتغل 12 غرزة حشو، يعني عكس التزايد اللي احنا عملناه في اخر الجزء الاخير اللي احنا عملناه. طيب ازاي ببتدي اعمل تناقص؟ بيكون عندي هنا حرف الفي لكل غرزة، في ضلع امامي وضلع خلفي. اول غرزة وتاني غرزة بشغلهم مع بعض. طيب هدخل في الحلقة الامامية للغرزة الاولى، وفي نفس الوقت هرجع تاني ادخل في الحلقة الامامية للغرزة التانية زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الحلقتين دول هلف الخيط واخرج منهم، يبقى عندي حلقتين على الابرة هلف الخيط واخرج منهم. كده بكون عملت في الغرزتين دول شغلتهم بغرزة واحدة من فوق، ببتدي احط الماركر. شغلنا تناقص، بعد كده هنشغل 12 حشو على 12 حشو جايين. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12.
هرجع تاني اعمل تناقص 12 حشو، تناقص 12 حشو لغاية نهاية الراوند. هكرر معاكم التناقص المرة دي بس عشان نشوف طريقته ازاي. بدخل في الحلقة الأمامية لأول غرزة، وانزل بردك ادخل في الحلقة الأمامية لتاني غرزة. معايا كده الحلقتين على الإبرة، هلف الخيط واخرج منهم، اتبقوا حلقتين هلف الخيط واخرج من الحلقتين. هرجع 12 حشو تناقص 12 حشو واكمل وارجع لكم. كده في نهاية الراوند بقى معايا 39 غرزة حشو، نزلت تاني لل39. طيب السطر اللي جاي ببتدي انزل كمان، يعني بعمل تناقص 11 حشو، تناقص 11 حشو، تناقص 11 حشو، يعني 3 مرات بعمل تناقص في الراوند كله، لكن بعد كل تناقص بشغل 11 حشو. طيب اول تناقص، احنا طبعا اول غرزة كانت غرزتين من تحت واحنا عملنا فيها تناقص، بس خلاص احنا من فوق ملناش علاقة، احنا عندنا حرف الفي لأول غرزة وحرف الفي لتاني غرزة، ألف الخيط واخرج منهم وألف الخيط واخرج من الحلقتين اللي عندي على الإبرة وارجع الماركر تاني. ارجع اشتغل 11، واحد حشو، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11. ارجع اخد الغرزتين اللي مع بعض دول، اللي جنب بعض مع بعض عفوا، فيهم تناقص بغرزة واحدة من فوق، وارجع اعمل 11 تناقص 11. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي السطر اللي جاي بنبتدي نعمل تناقص وبعد كده 10 حشو، تناقص 10 حشو، تناقص 10 حشو، في النهاية بيكون معايا 33 غرزة حشو. اول غرزتين فيهم تناقص باخدهم مع بعض، وبعد كده بشتغل 10 حشو. بعد 10 فوق 10، 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10. بعد كده باخد تناقص 1، 2 مع بعض، وبعد كده 10 تناقص 10. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني وكده بقى معانا 33 غرزة. السطر اللي جاي طريقة التناقص هتكون مختلفة تماما عن السطور اللي فاتت. هنبتدي نعمل تناقص حشو، تناقص حشو لمسافة يعني 9 مرات، وبعد كده الغرز اللي هتتبقى معانا هنشغل فوقيها حشو بس. يعني هنعمل تناقص، هناخد اول غرزتين مع بعض، بسم الله، وبرجع الماركر، الغرزة اللي بعديها حشو واحدة، الاتنين اللي بعديهم تناقص، دي تاني مرة، حشو، تالت مرة تناقص، حشو، رابع مرة تناقص، حشو، خامس مرة تناقص، حشو، سادس مرة تناقص، حشو، سابع مرة تناقص، حشو، تامن مرة تناقص، حشو، تاسع مرة تناقص، بعديها حشو. بعد كده هيتبقى لنا 1 حشو، 2، 3، 4، 5، 6 زي ما احنا شايفين. وبنبتدي نرجع طبعا الفايبر، نحشي بقى بقية الفايبر اللي احنا المفروض نحشيه
علشان بعد كده هتبتدي الفتحة من فوق تضيق. بالشكل دوت بقى معانا 24 غرزة حشو. كملت كمان الحشو. هنبتدي الراوند اللي جاي نعمل تناقص على كل السطر، يعني باخد كل اتنين مع بعض كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. بردك الراوند اللي جاي كله تناقص على كل الغرز، مش محتاجين فايبر تاني خلاص. يعني باخد كل اتنين مع بعض كده. 1. السطر اللي فات انتهى ب12، السطر اللي احنا بنشتغله ده هينتهي ب6 غرز حشو. مش محتاجة احط الماركر تاني كده. 1 2 3 4 5 رقم 6. زي ما احنا شايفين بصوا في المرحلة دي خلاص بسيب مسافة من الخيط. اسحب الخيط بالشكل ده، وبإبرة التنظيف او إبرة تكون بتاعت خياطة بس تكون فتحتها واسعة. دي إبرة خياطة على فكرة بس فتحتها واسعة طبعا بتقبل ان احنا نخيط بيها بالخيوط السميكة. ابتدي ادخل اقفل بقى ايه الفراغ ده شوية، بس انا مش عايزة اقفله دلوقتي قبل ايه ما نعمل الورقة. فهسيب دلوقتي دي إبرة التنظيف ونبتدي نعمل ورقة الشجر الخاصة طبعا بالتفاح. بنجيب الخيط الاخضر بسيب منه مسافة وبلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل الف الخيط واخرج طرف الخيط بشد بقى في العقدة البداية. هرتفع بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6. هسيب اول سلسلة واروح للسلسلة اللي بعدها بشغل غرزة حشو، واللي بعدها نصف عمود، واللي بعدها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 ارجع نصف عمود وحشو. طيب عايزة اروح للجانب التاني، هاخد سلسلة وهاجي عند الجانب التاني. انا طبعا بسيب الخيط ده تحت زي ما هو، بشغل حشو تانية بس الجهة اللي هي المقابلة نصف عمود فوق النصف عمود، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 نصف عمود وحشو. منزلقة بقفل فوق اول غرزة حشو في الجهة المقابلة. طيب عايزة انزل تحت لغاية المكان ده تاني زي ما احنا شايفين. هاخد سلسلة وهاجي بقى في المنتصف هنا هدخل هسحب الخيط وهخرج واخرج كمان من الحلقة اللي عندي على الإبرة، وهكذا ادخل في الفراغ اللي بعده اسحب الخيط واخرج واخرج من الحلقة اللي على الإبرة زي ما احنا شايفين. بمشي بالطول بالشكل ده، ادخل اسحب الخيط واخرج من الحلقة اللي على الإبرة كمان، ادخل اسحب الخيط واخرج واخرج من الحلقة اللي على الإبرة بمنزلقة لغاية ما بوصل لبداية الخيط.
هنا عندي البداية، ودي اصغر ورقة شجر ممكن نعملها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. طيب في المرحلة دي خلاص هلف الخيط واخرج منها كده، هسيب مسافة وابتدي اقص. انا مش محتاجة دي دلوقتي، هتجيب ورقة الشجر في قمة التفاحة وابتدي اخيطها. الخيط الزيادة ده طبعا اهو بدخل من اي مكان، مش عايزين نطلع الفايبر طبعا. ندخله معانا من هنا، رجعت لكم تاني كده بدخلت الخيط كله. بعد كده بدخل واكمل تثبيت الورقة بالشكل ده. هسيب جزء بسيط كده اخضر زي ما احنا شايفينه ده. بعد كده تاني بلضم وارجع ادخلها تاني زي ما احنا شايفين بالشكل ده. خلاص انا محتاجة ان انا اخفيها بقى ايه داخل الشغل. انا كل اللي انا بس قصدت ان احنا نعمله هي بتكون اللي هي طبعا ورقة الشجر بيكون معاها كمان على العنقود الخاص بالتفاحة. لا احنا مش عايزين نشدها جوه، عايزينها كده زي ما هي. هبتدي بقى ادخل كل الخيط الزيادة دوت، وبالخيط الاحمر هلضمه تاني واقفل بقى الجزء الاخير من التفاحة. رجعت لكم تاني وخلاص قفلنا التفاحة خالص وسحبنا كل الخيوط من الداخل زي ما احنا شايفين. اتمنى ان فكرة الفيديو النهاردة تنول اعجابكم وتكون سهلة وبسيطة عليكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي، وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.